له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى أما بعد فيا أيها الهادون ثبتكم الله إذا وسوس لكم الماكرون وادعوا لموتكم في دعاء الأحياء الأموات وصدقاتهم أنهم نافع لهم وأتكدوا على ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم من أشرات المبشرات أشرات الشاعات من خروج الدجال ودبت الأرض ويزوج مزوج نزول عيسى عليه السلام المهدي وطلوع الشمس من يكفي بها فكلها حق رسول البشر أفضل من رسول الملائكة ورسول الملائكة أفضل من أمة البشر وأمة البشر أفضل من أمة الملائكة اللهم وفق لنا لما تحبه وترضى به اللهم أيدنا لعبادتك وطاعتك وأمتنا على دينك وفطرتك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر